السلام عليكم أصدقائي وصديقاتي، رمضان مبارك سعيد. أجي نشارك معكم اليوم طريقتي في تحضير البريوات ديال الكبسة. يلا بينا، بسم الله. المقادير أصدقائي وصديقاتي اللي غادي نحتاجو في البريوات ديال الكفتة: عندنا البصله مشلضه ومعدنوس مقطع، عندي الكفتة، العطريه عندي مليحة وابزار والنيوره، شوية ديال الحار، عندنا زيت العود وعندنا البيض. غادي نبداو بالبصله. مليحة وابزار والنيوره اللي هي العطريه اللي محتاجينها، شوية ديال زيت العود. دابا حبايبي غادي نحطوا البصله تسهط. هنا البصله تسهطات طابت، غادي نضيف عليها الكفتة ونخليها طيب، ومن بعد غادي نضيف عليها شوية ديال الربيع. ودابا هنايا غادي نضيف شوية ديال الزبدة ونحركها مزيان، نخليها تذوب هذيك الزبيده. وانا نوجد البيض، درت البيض مليحة والابزار وشوية ديال القرفه وشوية الكمون، شوية ديال الفلفله حمراء، وغادي نخلطهم. رديت الكفتة للجنب وخليت جنيب خاوي فيه اليدام ديال الكفتة، غادي نضيف عليه البيض ونخلي البيض يطيب في هاد الشنيب هذا. كيف ما كتشوفوا في هاد الشنيب فين غادي يطيب البيض. فاش غادي يطيب غادي نخلطو مع الكفتة على هاد الشكل هذا. وها الحشوه ديالنا وجدات، التعميره هي واجدة، نزلتها باش تبرد. دابا بردات. هنا عندي الورقة، ورقة صغيرة كيف كتشوفوا، غزاله هاد الورقة، الله يعطي الصحة السيدة اللي صوبتها. بسم الله. صافي أصدقائي، كنبقاو غاديين حتى نكملوا الكمية ديالنا كاملة ومن بعد ندوزو نقليوهم. صافي هنايا كيف كتشوفوا بديت نقليهم. صافي من بعد ما وجدوا حطيتهم تقطروا من الزيت ووجدوا لي على هاد الشكل هذا، كيجيو مقروشين ويا سلام. نتمنى طريقتي تكون عجباتكم. نتلاقى بكم فيديو جديد، خليتكم على خير، السلام عليكم.